السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكون احوالكم طيبه وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم جيت نهضر معكم على واحد الموضوع اللي الصراحه كيعانيو منه بزاف ديال الامهات، وبزاف الامهات كيتشكاو من هاد القضيه هادي، ديال ان الوليدات ديالهم يعني ما كيهضروش بزاف. كتلقى الوليدات يعني فايتين عامين وما كيهضروش. وهذا كيصنع واحد القلق بالنسبه الامهات. اليوم غادي نعطيكم وجهة النظر ديالي على هذا الموضوع، وغنشارك معكم بعض اول النصائح نقطه اللي غنهضر كنتمنى لكم يا ربي عليها ان شاء هي الله تفيدكم هضروا كما مع فاتني حتى وليداتكم انايا. نيشان. يعني من يلاه الوليد كيبدا يكبر ويلا كيبدا يسمع والديه تيهضروا، هضروا مع وليداتكم نيشان. قل له اجي جلس كول نعس، ماشي تيتي ميمي نيني خيخي. راه هذه لغه بوحدها كتصعبوا على الوليدات الهضره، ومن بعد غتوليو تقولوا لهم لا ماشي ميمي كول. من الاول هضروا معاهم نيشان باش مني يتعلم شي كلمه يتعلمها نيشان. ما تضبلوش على وليداتكم المجهود واللي خصو يعني مره تعلموا حاجه مره اخرى تعلموه حاجه اخرى. لا، هضروا نيشان ديريكت. راه كي تعلم ميمي راه غيتعلم كل، راه بحال بحال. بقاو تهضروا مع وليداتكم. التواصل مع الطفل شي حاجه اللي مهمه بزاف. كيجينا ان الوليد الصغير ما كيفهم والو، كنا نهملوه الصراحه، ما كنبقاوش داينها فيه، راه كيلعب راه كيدور راه كيجري، وما كنتواصلوش مع الوليدات الصغار. راه واخا صغار راهم كيفهموا كلشي وكيسجلوا كلشي في راسهم. على داك الشيء هضروا معاهم واخا يجيوكم ما كيفهموهمش، هضروا معاهم وشاركوا وليداتكم في الاعمال اليوميه اللي كتقوموا بها. قول له جيب لي هذيك، يعني كل حاجه عطيوها السميه ديالها، جيب لي هذيك، رجع هذيك لبلاصتها، جيب الصبر ديالها لبسوها. مهم حاولي انه تهضري معاه. هكا كنحاولوا ندخلوا لهم مصطلحات تدريجيا. في الاول كيكونوا عارفين كل حاجه وشنو كتعني، ومن بعد كيوليو يحاولوا انهم ينطقوا الكلمات. وخصصوا واحد الوقت اللي تكونوا جالسين غير نتوما والوليدات ديالكم. اكثريه الامهات يعني الاب كيكون مشغول في الخدمه النهار كامل، تيجي ايام تيخصو يرتاح، وحتى الام هكاك الله يحسن العوان. ولكن ديك العلاقه ما بين الام والطفل ديالها، ملي كتجلس معاه الراس في الراس وتتهضر معاه، تقول له قصه، تسولو، تحاول تواصل معاه، تقرا له قران، تقرا له اي حاجه. المهم خصو واحد الوقت اللي تكونوا فيه جالسه غير انتي والوليد ديالك. تقدر النهار كامل ولدها يعني ما تهدرش معاه نهائيا حتى ينعس، ولكن لا، هاد القضيه هادي ما مزياناش. ضروري نخصو واحد الوقيت لوليداتنا. هادشي هذا تيزيد يوطد حتى العلاقه بينكم وبينهم، لان شحال د الوليدات كتلقاهم باقين صغار ولكن ما تيبغيوش الامهات ديالهم. وشحال الامهات كيقول لك ولدي ما كيبغينيش وما معلقش بيا. راه هذا هو المشكل هذا، لانه محروم من ديك اللحظه اللي كتجلسي فيه انت وياها وتتهضروا. ما كاينش واحد التواصل بينك وبينه، وهذا الشيء هذا راه شي حاجه مهمه تتخلي حتى الولد يكون مهدن. كتلقى الوليد مهدن وتيعرف يتواصل وتيعرف يهضر وتيعرف يتناقش، واخا كيكونوا وليدات صغار ولكن تتلقاهم تيعرفوا يهضروا وعندهم يعني مهدنين كما كنقولوا حنا. وحاجه اخرى، كل نهار خدي كلمه ركزي عليها، بقيت تعاوديها له بزاف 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 بزاف. واخا تقدي تعاوديها له حتى 50 مره في النهار، عاوديها له، يعني ركزي على ديك الكلمه حتى تلقيه انه كينطقها. ومن بعد غادي دوزي له الكلمه واحده اخرى، من بعد دوزي له الكلمه واحده اخرى، وهكايا يعني ومره رجعي له الكلمه الاولى اللي كنتي علمتيها ليه. هكا كنحاولوا اننا يعني يكون عندهم واحد الباجاج، ويكون عندهم واحد اكبر عدد ممكن ديال المصطلحات في الراس ديالهم. ومن بعد كيحاولوا انهم يركبوا جمل بوحدهم، كيحاولوا انهم يبداو يهضروا ويبداو يتفاعلوا. ومني يقول ولدك شي كلمه جديده شجعيه باش كيحس براسو، حتى هو راه دار واحد المجهود، حتى هو راه دار واحد الحاجه زوينه. عطيه شي كادو، ديه لشي بلاصه كتعجبو، يعني شجعوه تشجيع. حنايا كبار وتيعجبنا اللي كيشجعنا، ماشي عاد الوليدات الصغار. فمني يقول شي كلمه جديده وواخا ما تكونش صحيحه 100%، شجعوا الوليدات باش هكا تيتحمسوا انهم يزيدوا يجتهدوا اكثر واكثر.
والمهم في الهضره هو ان الوليدات يكونوا كيقولوا كلمات بساط، بحال دابا هكايا يعني في العام ونص حتى العامين حتى عامين ونص. المهم هما انهم يكونوا كينطقوا الكلمات المهمين. المشكل الكبير فين كيكون هو من ان الوليد ما كيكون كيقول حتى شي كلمه، يعني حتى دوك الكلمات البساطين ديال بابا ماما اجي، يعني كتقولوا له كلمات مركبين غير من جوج حروف ولا ثلاثه كتلقى ان الوليد ما كيعرفش يعاودهم. هذاك هو المشكل هذاك الكبير. ويقدر خصكم تلاحظوا حتى الدري واش تيسمع مزيان ولا ما تيسمعش مزيان، لان الوليدات اللي عندهم صعوبه في السمع ولا قله السمع يعني ما كيسمعوش مزيان، راه حتى هو يقدر يكون كيؤدي هذا الشيء التاخر في النطق. على داك الشيء ركزوا مع وليداتكم واش تيسمعوا مزيان، يعني ملي كتعيطوا لهم ولا ملي كتقولوا لهم شي حاجه واش تيسمعوكم دغيا دغيا، واش تيسمعوكم مزيان. وحاجه اخرى، الوليد من يكون صغير وتجلسوا تهضروا معاه تبغيو انكم تعلموه شي حاجه جديده اولا تبغيو انكم تهضروا معاه، ما تزيروش عليه بزاف. الوقت اللي تشوفوا انه مستعد باغي يتعلم باغي يهضر باغي يعني يكتسب معلومات جديده، استغلوا داك الوقت هذاك. الوقت اللي يكون رافض تماما انه يجلس معاكم ولا يسمع لكم اولا خليوه، ما تزيروش عليه بزاف، لان لا زيرتوا عليه بزاف غادي ينفر الهضره وما غاديش يبقى كاع باغي يهضر ولا باغي يسمع شي حاجه. على داك الشيء ما تزيروش عليهم بزاف، خليهم على راحتهم وما تقلقوش بزاف. الوليدات الا كانوا كينطقوا مع يعني كلمات بساطين وكلمات صغار وكتشوفوه انه كيفهم كل شيء وتيتواصل معاكم وهذا، فما تزيروش عليه، لانه يقدر يكون انه مازال ما مستعدش انه يهضر. وهذا القضيه ديال الاستعداد ديال الاطفال كتكون حتى في المشي حتى في بزاف د الحوايج. فالوليد ملي كيوصل لواحد المرحله كيكون مستعد نفسيا انه يهضر او لا يتمشى او لا يدير شي حاجه، فراه بوحدو كيبدا يدير داكشي. واخر نقطه خليت انني نهضر لكم عليها وخليتها هي الاخيره لانها طويله ونقطه مهمه بزاف، وهي التلفازه. وهاد التلفازه هذه اللي صراحه كارثه. ويعني الاخصائيين ديال الاطفال والناس اللي كيبحثوا في هذا المجال هذا يعني لقاو ان 80% ان التلفازه 80% كتاثر على تاخر النطق عند الاطفال. وهذا الشيء هذا الهضره ديال الناس اللي كبار، الناس اللي قراو وبحثوا وقلبوا وحنا خصنا ضروري اننا نستافدوا من داك النتائج اللي وصلوا ليها. فلذلك نقصوا لوليداتكم التلفازه والتليفون والطابلت وبيسي، اي حاجه فيها اشعه، اي حاجه فيها ان الدري تيجلس منه ليها نيشان فيكسي فيها، اي حاجه نقصوا لوليداتكم منها. ولا قدرتوا تجنبوها نهائيا تجنبوها. صعيب اننا نحيدوا لهم في مره هذا الشيء، ولكن من الاحسن مهم نحاولوا اننا نقصوا لوليداتنا التلفازه. يعني كاين بعض الامهات كيقول لك هادشي غتخربيق، انا ولدي ولا بنتي ديما كيتفرج وما وقع ليه حتى شي حاجه، عكس مزيان نشيط كلشي. الا هما ما وقع ليهم والو، راه ملايين الوليدات وقع ليهم. والتلفازه راه ما عندهاش يعني تاثيرات غير على الكلام، عندها تاثيرات سلبيه بزاف بزاف، بحال السرعه في الحركه. يعني كتعطينا واحد الوليد اللي كيتحرك اكثر من القياس، كما كنقولوا حنا الوليد كيطير، كتلقاه ما كيجلسش ما تيسمع حتى شي واحد يعني السرعه المفرطه. مزيان الوليدات يكونوا نشيطين وتيتحركوا، ولكن اي حاجه بالقياس ديالها. فكما قلت لكم ان يعني الاضرار ديالها كتعطي السرعه في الحركه، كتعطي العنف. كنشوفوا ان الوليد كيمارس العنف على الوليدات الصغار، خصو يضربهم خصهم يديرهم. وهذا الشيء هذا راجع حتى لنوعيه البرامج اللي كيتفرجوا فيها الدراري الصغار. فكتلقى الوليد صغير عاطينه باقي عنده عامين عاطينه داك سوبرمان باتمان وداك الشيء، راه ما خصهمش يتفرجوا فيهم الدراري يعني صغار بزاف باقي ما كيفهموا والو، لانكم عارفين ان الوليدات اي حاجه شافوها فهما كيبغيو يطبقوها. على داك الشيء تفاداو ما امكن اي حاجه فيها العنف فيها الضرب، تفاداوها ما امكن للوليدات الصغار. هذا الشيء هذا غادي يعطيكم غير واحد الولد اللي عدواني وكيحاول انه يمارس داكشي اللي كيشوفوه على خوتو ولا على الوليدات الصغار اللي كيتلاقى بهم.
حاجة أخرى يعني كتعطينا العزلة، كتلقى بعض الوليدات أنهم تينطويو على النفس ديالهم بزاف، ما تيبغيوش أنهم يندمجوا مع الناس، وهذا الشيء هذا حتى هو راجع لهذا المشكل ديال التلفازة، لأننا كنخليوه قدام التلفازة مدة ساعات طويلة، كتلقاه أنه ولات هي الصديق ديالو ولا هو العالم ديالو اللي كيبغي، ما كيبقاش كاع مهتم يعني بالناس اللي كيدوروا اللي دايرين به، ما كيهتمش كاع بهم. و وكذلك أن يعني كيعطينا الذاكرة ضعيفة، كتضعف لينا الذاكرة ديال الطفل، وداك الشيء يعني راجع أن الذاكرة أولا الدماغ تيعمر بمعلومات تافهة خاوية ما عند الوليد ما يستافد منها، لأن الذاكرة ديال الوليد الصغير كتلقاها أنها خاوية والدماغ ديالو خاوي، ومستعد أنه أي معلومة كنعطيوها له راه كيخزنها، وأي معلومة كنعطيوها له راه يعني يحتفظ بها في راسو. و... ويعني ملي كيكون جالس قدام التلفازه لساعات طويله كيبقى يستقبل بزاف د المعلومات اللي ما عندها باش تفيدو، وهذا الشيء هذا تيأثر على الذاكره وعلى الدماغ ديال الدري، وكيعطينا واحد الدماغ اللي هو كسول، هو ضعيف، ما كيبقاش يدير مجهود انه يفهم. حتى الجسد يعني خمول الجسد، كتلقى ان الوليد عيان مدقدق، ديما ان ما كتلقاش داك الوليد فيه داك النشاط، لأن العقل كيدخل في حالة بحال حالة النوم، لأنه كثر ما تيجلس قدام التلفازة بحال الدماغ تينعس والجسد كينعس، وتيبقى يعني غير العينين اللي خدامين والراس معطل، وكيعطينا واحد الجسد اللي هو مدقدق، واحد الجسد اللي هو فاشل، وكتحد حتى من الذكاء ديال الوليدات الصغار، لانها كتخدر الدماغ ما كيبقاش يدير المجهود باش يفكر، ما كيبقاش يدير المجهود باش يستقبل المعلومات، ما كيبقى يدير المجهود حتى شي حاجه. فعلى داك الشيء كتلقى ان الوليد الذكاء ديالو محدود، وحنا اللي مسؤولين على هذا الشيء هذا. كتلقى الوليد ملي بدا كيقرا كتقول لك ولدي ما كيفهمش، يعني الوليد ما كيتجاوبش مع الاستاذه ديالو، كيبقى غير حل فمو. شحال د الاساتذه كيقول لك انا هذا الوليد هذا ديما ساهي، ديما حل فمو ديما، وحتى هذا راه كيأثر، يعني حتى التلفازه عندها تأثيرات من هاد الناحية هذا. ود اضطرابات في النوم سورتو الا عطيتو لوليداتكم يعني التلفازه قبل من النوم مباشره، يعني يتفرجوا في التلفازه وينعسوا. كتلقى ان الوليد ما كينعش مزيان الليل كامل وهو تيتقلب، الليل كامل وهو تيبكي، مره كينوض. ويعني لان داكشي اللي كيشوفوا قبل من النعاس كيبقى مسجلو. من الاحسن تجلسوا تعاودوا لهم قصه، ولا كتقراو لهم قران، ولا غير تجلسوا متكينهم عليكم، هكا يقدر ينعس احسن واحسن. وصعوبه في التفكير، كتلقى ان الوليد كتقول له شي حاجه تياخذ مده طويله باش انه يفهمك وباش انه يتجاوب معاك. يعني كتلقى انه يعني صعوبه في التفكير، ما كيفهمكش دغيا وما كيفكرش دغيا. المهم هادو تعتبروا من اضرار ديال التلفازه. فعلى داك الشيء يعني احنا ما يمكن ليناش نحرموهم مره منها، ولكن اي حاجه عندها القوانين ديالها. انا ولدي مثلا عنده عام ونص، يعني كتعجبو التلفازه غير باش يشوف الوليدات الصغيورين حيت كيعجبوه، ولان هنايا في الغربه ما عنديش الناس اللي عندهم وليدات صغار تيجيو زعما يلعبوا معاه، ولا مازال ما داخلش للراود، يعني غير انا وياه، وتيعجبوه بزاف لي بيبي والوليدات الصغار. وعلى هذا الشيء هذا ما كنبغيش نحرمو من التلفازه غير باش يشوف الوليدات الصغار كيلعبوا. ويعني واخا كنخليه يعني يتفرج، ما كنفوتلوش نص ساعه ديال التلفازه في النهار، واخا ان التلفازه من الاحسن تحت عامين بلاش، ولكن ولكن مهم نص ساعه ماشي مشكل، وحتى ديك النص ساعه تتكون مفرقه، يعني كل مره كنعطيه 10 ديال الدقائق باش ما يكونش باش ما يجلسش وقت طويل قدام التلفازه. ومني كنحطو كيتفرج يعني ما كنخليهش حل فمو كيتفرج، يعني هو كيتفرج وحنا جالسين حداهم. ناقشوا مع وليداتكم داكشي اللي كيشوفوه، راه الصعيبه في المشاهده ديال التلفاز هما انكم تخليو الوليد ديالكم منه التلفازه نيشان لساعات طويله. هادشي هذا هو اللي كيزيد يزيد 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 يصعب القضيه، ويزيد يعطي اضرار كبيره بزاف على الوليدات الصغار. لذلك ملي يكونوا جالسين قدام التلفازه نجلسوا حداهم هما كيتفرجوا، حنا كنهضروا نقولوا لهم شنو كيدير هذا شنو كيقول هذا، راه صعيبه تخليو الوليدات يبقاو الاوقات كبيره وهما قدام التلفازه.
ونقطة أخرى أن بزاف ديال الناس كيقول لك يعني عطي يعني كنسمعوا مثلًا الناس الكبار ولا والدينا ولا الناس ولا العائلة كيقول لك عطي الوليد يشرب مزيان لأن كيقول لك راه راه إلا ما عطيتيهش الماء راه ما غيهضرلكش دغيا. أنا مازال ما عرفتش شنو العلاقة العلمية ديال شرب الماء مع النطق، ولكن الماء مهم للجسم والماء هو الحياة. فما غادي نخسروا حتى شي حاجة إلا عطينا لوليداتنا يشربوا الماء، فماشي شي حاجة اللي غتضرهم، بالعكس شي حاجة اللي مهمة ليهم للجسم ديالهم وما خصناش أننا ننساوها. فما غنخسروا والو إلا عطينا لوليداتنا يشربوا مزيان، يعني الكمية اللي لازمها الجسم باش يعني باش يستافد وباش يدير بزاف ديال الأشياء. فركزوا حتى على شرب الماء. ومهم كنظن ان هادشي هذا اللي بغيت نقول لكم هذا النهار هذا. وليداتنا امانه في رقبتنا، ومهما اننا يعني جبنا ولا اننا قررنا اننا نجيبوا واحد الوليد هذا لهاد الدنيا بتوفيق من الله سبحانه وتعالى، ضروري ما خصنا اننا نراقبوه واننا نتعذبوا معاه. والله يسمح لنا من الوالدين، حتى شي حاجه ما هي سهله. فالله يخلي لكم وليداتكم والله يجعلهم يا ربي وليدات صالحين وتشوفوهم كما بغيتوا. كان هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم. كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم ويكونوا النصائح ديال اللي عطيتكم اليوم فادوكم. وحتى نتوما الا عندكم شي نصائح خليهم لنا لتحت في التعليقات باش هكا نستافدوا من بعضياتنا اكثر. ما نطولش عليكم، شكرا لكم بزاف على المشاهده. واللي مازال ما اشتركش في القناه وعجبته القناه بطبيعه الحال انا ما نقول لكم اشتركوا بزاف. اللي عجبته القناه وبغى انه يشترك فمرحبا بكم. هادشي هذا كيحمسني وكيشجعني انني نزيد اكثر واكثر. اللي عندكم شي اقتراحات خليوهم ليا لتحت في لي كومونتير. كنقول لكم شكرا لكم بزاف على المشاهده، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.